ازيك يا علي عامل ايه؟ ايه يا ريم؟ ما رحتش المدرسه لحد دلوقتي. ما كنت عايزه المصروف. ليه؟ ما المندو فين؟ ايه ده؟ مش لسه قال الكلام ده دلوقتي؟ مندو فين؟ ما ادوش المصروف؟ ما عطاناش المصروف. شو؟ لا عادي، ولا يهمك ولا يهمك. خد يا حبيبتي خد عشان ما تاخروش. انت 50 وهي 50. ايوه شكرا عايزين حاجه تاني؟ لا يلا عشان ما تاخروش بقى. حاضر. ازيك يا علي عامل ايه؟ ايه يا حبيبي؟ انا ما رحتش المدرسه لحد دلوقتي. ما كنت عايزه المصروف. ليه؟ عشان مندو مش في البيت، عشان هو باين كده راح الشغل. لا ولا عادي يا حبيبتي. تمام. مش معايا فكه؟ طيب معاكم فكه 200؟ انا معايا فكه 200. جبتوها منين دي؟ انا معايا، ما كنا محوشه. ماشي يا حبيبتي، يلا روح بقى عشان ما تاخروش. خلاص يا ريت وحرام فلوسه هتخلص. لا استنى لما اجربها اخر مره. ازيك يا علي عامل ايه؟ ايه يا حبيبي؟ ما رحتش المدرسه لحد دلوقتي. ما كنت بدور على مندو مش لاقيه، فقلت اجي لك انت. عايزين ايه؟ طيب عايزين مصروف؟ طب ماشي يا حبيبتي، خدي انت 50 جنيه وهي 50 جنيه. ماشي يا علي معاها شكرا. فلوس. ماشي يا حبيبي. عايزين حاجه تاني؟ لا سلام. يلا سلام يا حبايبي، سلام.